كنت خدام في l'usine تاع briques privé. صرات لي انا خدام في الليل وجيت لداخل هذيك ال concentreur كلاتني، رحات لي كراعي على 8 تاع الليل، دقت على 8 تاع الليل، راه في الطوبه كبيرة، زلش جيت لداخل. وانا واسمني عزيز، حالتي خدمة تشوف بعينك، خدمتي دلالة، وهذه مقدره العيش تاعي. عندي 4 وليدات ويماهم وانا سادس. اني حاب في الدنيا هذه نعيش كيما الناس، نعيش في كيما الناس، وكان قدر ربي العالمين ندير رجال كاع من الفوق. ما نكذبش على خويا، نخرج مور ظهر نجي نفرش كراطن تاوعي. ما لحقناش والله، ما لحقنا خويا. نقول لك شكوى ربي، قاسمة على 3، قاسمة على 3. عندي الغاز، عندي électricité نخلص مع الشيخ، عندي ماشي الكرا حاشا لله. ساكن في الضيق وحامد ربي. والرزق على الله عزيز. الرزق على ربي. والرزق على الله. الرزق على ربي. واسمني ميزيرية صح، اسمي d'origine ميزيرية من هنا حليت عينيا. كان في عمر 10 سنين وانا نجبد على الدار، دارنا حنا. عندي ولادي من الاول خاوتي، فهم كيف؟ عندي ولادي خاوتي 12 الراس نخدم عليهم. اذا كان فيها خير من القدام ولا غنجيب لك واحدة. انا نصور هنا مرة 50، مرة 30، مرة 20، حتى 100,000 ما نكذبش، ونصور خطره حتى 200. لا حامد ربي سبحانه وتعالى. الحمد لله كثر خير ربي ومن لوحش يدي.